بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نطبخ مع بعض كرش الغنم على طريقتي. تعالوا نشوف طريقة العمل. في البداية هنا عندي كرش الغنم، خذيت أنا كمية تقديرية وطبعا كمية كبيرة هنا عندي. غسلتهم تقريبا 5 6 مرات، وآخر غسلتين حطيت شوية بيكربونات الصوديوم في الماء وغسلتهم بشكل جيد. وبعدين أضفت يعني نقعتهم في ماء وخل لمدة ساعة، ممكن بالماء والخل أو بالماء والليمون. نقعتهم ساعة، وبعد ساعة جبتهم وقطعت بهذه الطريقة. طريقة التقطيع بهذا الشكل يكون سهل. أولا أنا خليت هذا الكرش عشان أراويكم كيف أنا قطعت. كذا أفرد وآخذ الجزء الثاني نفس الشيء، أحطهم فوق بعض بهذا الشكل، وبعدين ألفهم رول مثل ما تشوفون في الفيديو. كذا لفيتهم رول، وبعدين أقطع. الحجم يكون طبعا ذوق شخصي، ولكن أنا خذيت يعني خليتهم أحجام صغيرة. أول لفيتهم رول وبعدين قطعتهم بهذا الشكل. كذا صاروا عندي على شكل شرائط. بعدين أجمع كل الشرائط مع بعض وأقطعهم إلى قطع صغيرة، مربعات صغيرة. بهذا الشكل أنا قطعتهم. ونجي للخطوة اللي بعدها. طبعا بهذه الطريقة ما تسوي ريحة، يعني ما تكون فيها ريحة الكروش. وكذا خلصت من تنظيف والتقطيع. الحين نجيب ونحطهم في الصفرية أو في القدر، وأضيف عليهم ماي نظيف، ماي من الحنفية، وأرفعهم على نار. بعدين أنتظر حتى يغلي وتطلع الزفرة. مثل ما تشوفون كل ما طلعت زفرة أو الزبد أنا أشيلهم بهذا الشكل. خذيت الزفرة. الحين نحط المطيبات: ملعقة صغيرة من الكركم، وحبات من الهيل، وأيضا أعواد قرفة. خذيت عودين، وأوراق الغار ورقتين، وفلفل الأسود شوية، وتقريبا 6 7 حبات من القرنفل. وأضفت أيضا الكمون، وأيضا البهارات، أقصد بهار النجمة الباديان. وسلقتهم في الماء تقريبا نص ساعة، وبعدين أشيلهم. أصفي من الماء ونجي للمرحلة اللي بعدها. أنا استخدمت هنا قدر الضغط. أضفت الزيت وحطيت هنا بصل. قطعت البصل إلى شرائح رفيعة. أطبخ البصل حتى يتحمر ويتغير اللون. طبعا ممكن نستخدم القدر العادي، ولكن قدر الضغط يساعدنا عشان سرعة الاستواء. أول ما يتحمر البصل بهذا الشكل أنزل الكرش، طبعا بعد ما صفيته من الماء، وأبدأ هنا أحرك تقريبا من 5 إلى 7 دقائق داخل الزيت حتى يتحمر بشكل جيد. كلما قلبنا في الزيت بيكون طعمه أطيب. نجي للبهارات. عندي ملح وكمون وكزبرة وفلفل أحمر والبهارات ال7، وأيضا شوية من الكركم، ملعقة صغيرة من
الكمون والكزبرة والفلفل الأحمر وبهارات السبعة والملح حسب الذوق. وهنا عندي ملعقتين كبار من معجون الثوم والزنجبيل، نص ملعقة صغيرة من الكركم أيضا أضفت، ونص ملعقة صغيرة من الفلفل الأسود. أقلبهم بشكل جيد على النار حتى تختلط كل البهارات. وبعدين نزلت الطماطم قطعتهم شرح أيضا، وأضيف شوية ماء وأسكر القدر. ما حطيت على ضغط، بس أسكره فقط دقيقتين 3 حتى يصير الطماطم يعني تصبح لينة. وأحرك مرة ثانية وأقلب زين حتى تتجانس كل المكونات. وآخر شيء أضفت الماء، والحين بسكر قدر الضغط وأطبخ لمدة ساعة. هنا حطيت على الضغط، أول كان لا. ونشوف بعد ساعة نتأكد نتخلص من البخار، وأبدأ أقلب فيه ونتأكد من استواء. إذا مستوي خلاص، إذا ما مستوي نحط مرة ثانية شوية ماء إذا ما في ماء ونطبخ أكثر. البهارات الصحيحة طلعتهم، القرفة وأوراق الغار خلاص ما محتاجة. وهنا عندي كوب من تمر الهندي، نقعت التمر الهندي في الماء وأخذت العصارة وأضفتهم. وأيضا كوب واحد من روب الزبادي. وطبعا عند إضافة الروب النار لازم تكون خفيفة عشان ما يتكتل أو ما يتخثر الروب. ونقلب زين. وحطيت هنا فلفل أخضر والكزبرة الخضراء أيضا لا تنسون الكلقلان. ونقلب وأسكر شوية القدر مرة ثانية، طبعا ما على ضغط، تقريبا 5 دقائق حتى الزيت يطلع على السطح. وآخر مكون ملعقة صغيرة من قرم مسالة. أحط قرم مسالة وأقلب بشكل جيد، وبسكر القدر مرة أخرى شوية على نار خفيفة لمدة 10 دقائق. وكذا خلصنا. الكروش مستوية تماما. جربوا الكرش بهالطريقة. تعالوا للتقديم. طبعا أكيد ممكن ناكله مع خبز نان، شاباتي، براتا، كرش مسالة على طريقتي. أتمنى أنكم حبيتوا الوصفة، وبالعافية علينا وعليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.